أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك إنك على كل شيء وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء
أطيعوا الله والرسول
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني جميل جدا ما شاء الله. إنك أنت السميع وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم فلما
فتقبلها ربها بقبول حسن فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا
صدق الله العظيم.